ان هو صغير، لكن الواحد بيجتهد يا كابتن، وكل واحد مستني الفرصه. يمكن اول بدايه ليا كانت ماتش الشرطه، الحمد لله اديت بشكل كويس. الحمد لله كان ليا دور انا وزمايلي ان احنا ناخد 3 بونت، كانوا مهمين جدا خصوصا بعد التعادلات الكثيره الفتره الاخيره، يعني الحمد لله رب العالمين. كلام كتير عن رفضك الجلوس احتياطي وان انت ترغب في الرحيل في شهر يناير، صحة هذا الكلام؟ والله يا كابتن انا ما غضبتش ولا حاجه، انا كل القصه ان انا بعت يعني اتكلمت مع كابتن حسن نصر ان انا دلوقتي كان عندي امل كبير ان انا ابدا الموسم، ويمكن كابتن طلعت كان مديني الايحاء بدايه شوبير، وفي نفس الوقت لما جه القرار دوت انا يعني كانت بالنسبه لي كانت مفاجاه، فانا كنت حاسس ان انا نفسيا حاسس ان انا مش عايز يبان عليا ان انا متضايق عشان زمايلي وعشان خاطر الفريق، ولكن انا قعدت مع كابتن طلعت شرحت له وجهه نظري. بعد كده رجعت ان انا اقعد احتياطي ماتشين او 3 للشناوي، وما كانش فيه اي مشاكل خالص. فاتكلمت مع كابتن طلعت ان انا مش قدامي غير ان انا اجتهد واتمرن، وان شاء الله مستني اي فرصه تيجي استغلها ان شاء الله. وده اللي حصل الحمد لله. راجل بصراحه راجل محترم جدا، ومن الناس اللي انا بحبها وبقدرها وبحترمها، والحمد لله لعبت ماتش الشرطه كانت بدايه ليا، والنهارده الحمد لله 3 بونت مهمين. فانا بحمد ربنا يا كابتن والله، والواحد بيجتهد ويسيب التوفيق لربنا سبحانه وتعالى. يعني باقي مع المصري ام ستفكر في الرحيل في يناير اذا جلست مره اخرى على دكه البدلاء؟ والله يا كابتن حضرتك عارف ان الواحد بيحب يعني دايما يلعب، لعيب الكوره دايما بيحب يلعب، لكن انا زي ما قلت قبل كده انت عارف يا كابتن اللي جاي مش زي اللي راح. انا قعدت كتير في النادي الاهلي، وفي نفس الوقت لو حسيت ان الامور طبعا في كلتا الحالات انا وجهه النظر بحترمها، لكن انا حسيت ان انا يعني مش هلعب الفتره اللي جايه كلها. انا يمكن دي اخر سنه ليا في عقدي مع النادي المصري، في عقدي وليس التكمله مع النادي المصري، لكن لو لعبت والامور كويسه ان شاء الله. طبعا النادي المصري نادي كبير وجمهوره كبير، وقف جنبي جدا بعد النادي الاهلي، فانا اتمنى ان انا اكمل مع النادي المصري. ولكن انت عارف لو انا حبيت لعبي ده شوبير اكيد طبعا الواحد بيفكر كويس قوي بعد الفتره الجايه ان شاء الله. يعني هل فعلا الزمالك كلموك؟ في ناس كلمتني طبعا في نادي الزمالك، ونادي الزمالك نادي كبير واي حد يتمنى يلعب فيه، والحمد لله في كذا عرض يا كابتن غير نادي الزمالك، ولكن انا زي ما قلت انا بقى يعني لسه بيتعادي مع النادي المصري، ولو مشيت في يناير هيبقى من خلال النادي المصري، لو ما مشيتش في يناير انا ان شاء الله اتمنى ان اكمل مع النادي المصري ان شاء الله. امير بهنيك على مستواك النهارده على 3 نقاط، واطلب تمنيات التوفيق يا كابتن امير. اشكرك شكرا جزيلا، وبشكر ضيوف الاعزاء ضيوف الكرام. استاذ محمد سيف، عشان الفترة اللي فاتت كنا بنأدي بشكل كويس، بس يمكن كان في درون كتير في الماتشات اللي فاتت دي، كنا مركزين اهم حاجه 3 بونت. يمكن طبعا الجون جه متاخر شويه، كان في ضغط وكان اللعيبه كلها مركزه ومستعجله المكسب، بس الحمد لله بقول مبروك للجمهور ومجلس الاداره والجهاز الفني واللعيبه كلهم. النهارده كل اللعيبه تعبت وادت عليها، ويمكن مكسب مهم الفتره الجايه يبقى نأدي بشكل كويس الحمد لله. يعني اعتقد ان الولاد تعبوا كتير خلال الفتره اللي فاتت، وكللوا جهودهم بمكسب النهارده، وهو مكسب مستحق. اعتقد ان احنا ادينا بشكل جيد فيما يخص السيطره والاستحواذ وخلق الفرص. في فرص اسهل من الجون جت بكتير، ما جاتش يعني جات لنا وما قدرناش نستغلها. فيعني احنا كان ملازمنا سوء توفيق كبير جدا جدا، ربنا له حكمه في هذا. الحمد لله 3 بونت مهمين جدا، كسروا حاجز نفسي اعتقد انه كان هيكبر قوي لو ما كناش اخذنا 3 بونت بتوع النهارده. كابتن طلعت حضرتك رغم يعني كل الكلام اللي بيدور حواليك، ادفع بده خرج ده طلع ده، ولكن حضرتك ماشي بنظام وسيستم معين، حضرتك عارف هتدفع بمين في الوقت المعين ومين هيخرج من التشكيل في الوقت المعين. اكيد وانا يعني في الامور اللي زي دي يعني يمكن بسمع ناس، لكن جوايا ما بيوصلش الكلام ده. الناس كانت بتقول ان كابتن طلعت هيتاثر بضغوط الجماهير النادي المصري والاستعجال للفوز، لكن حضرتك كنت فعلا اهدى حد في المنظومه. انا ممكن امشي من اي مكان لكن ما اتاثرش باي حاجه الحمد لله. اقول الحمد لله، واقول شعب اسكندريه كله سنه وانتم طيبين، واقول لكل فرق الدوري كل الناس كل سنه